دولي صوت محبوبي دولي. لك يقبرني ربهم الحلوين يلي مشتاق لهم انا قد الدنيا. حاطط لكم موسيقى واجواء كريسماس. قولوا عني انه ما عندي اجواء وقصص كرمالكم. حبيبي يا استاذ فيليب، الله يسلمك يا رب، وميرسي على الجائزة الحلوة اليوم اللي اعطيتوني اياها من راديو الرابعة. حبايبي انتم، هلا بصور لكم الجائزة على ال story. حمادة تجمعوا بسرعة، عندي موضوع كثير مهم بدي فضفض لكم. أنا مشتاق فضفض. صوتك مريض، صمتك مريب، وعادي بشتاق له غيري فيك. صوتي مريض لأنه هلأ أنا شوي واصل من السفر، ومبارح غنيت منيح الحمد لله، ف بتحب البروستد؟ بحب. أنا مالي أنا من حبيبة الدجاج صراحة، بس بحب. إلي يقبرني ربك. طيب خلينا نطرح موضوع. أول شي أنا كثير مشتاق لكم، وممنون لله اللي خلقكم على محبتكم اللي بتعطوني إياها والدعم اللي بتعطوني إياه. وأنا مثل ما دايما بقول إنه أنا لولا هي المحبة وهذا الجيش الإلكتروني واللي موجود على أرض الواقع عم بدعمني، ما فيني أكون بأي محل أنا بالعالم. بس هيك في كم شغلة أنا okay، في شي هيك أنا زعجني كتير، حابب أنا أطلع فيه أحكي عنه. أول شي كتير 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 عم يزعجني موضوع إنه إحنا كيف عم نطرح الشامي إعلاميا على إنه هو مواد للتقييم. يعني بنكون نحن بقناة إعلامية معينة، فأنا بدي أطلع ترند، بدي حلقتي تبين، بقوم شو بعمل؟ بسأل الضيف عن الشامي. بيكون الضيف مثلا اسمه حماد بلبن، بغض النظر عن الاسماء. فإذا كيف عم يتحول موضوع الشامي إلى مادة للتقييم بكل اللقاءات، وبيجيني فلان وعلان ليقيم، لا بس والله هلأ هو متراجع لأنه كان يجيب مليار و100 مليون، هلأ عم بيجيب مليار بس بالسنة. وينكم انتو؟ انه انتو يعني فهمت شو قصدي؟ انه عم بتقارن وتقيم نجاح الشامي على اساس اول شيء انت مين، ثاني شيء على اساس شو. فانه ثاني شيء انا نفسي افهم خي انا مين طلعني، مين طلعني الفلان الفلاني ولا الشيخ مدري مين دعمني ولا الفلان الشركة الفلانية ولا أنا مين طلع. يعني أنا صراحة أنا ضعت قد ما بيطلع عالم على ال social media بيقولوا لك أنا طلعت الشامي، يورني جمالك أنت ولا. ف كتر هالعبثية اللي موجودة حول اسم الشامي مش منطقية. بعدين شو شو بيسموها؟ شو هالمؤامرة اللي عم تعملوها؟ هعملها مؤامرة. شو هالمؤامرة تبع انه جمهور الشامي لعمر معين؟ شو اللي عمر معين؟ تخبرني انت. يعني انا انسان الحمد لله رب العالمين، الله يديم النعم. اول شي شخصيتي لا تتناسب اني اتخاطب فقط مع الاطفال، هاي اول شغلة. الشغلة الثانية موسيقتي انتو بتعانوا انه ما بتنفهم لانه ثقيلة، بس الاطفال عم يفهموها، بس انتو ما عم تفهموها. معناتها الاطفال اذكى منكم ولا انتو كيفكم؟ طمنوني عنكم. بعدين فجأة بتظهر وحدة، يعني هيك جهة إعلامية بتدحشني مع ما بعرف مين بالتقرير اللي بتعملوا عني. بنطلع بنعمل حفلة، بتصير حالة بين الجمهور، بيتم التسويق لإلها على مدى شهر ونص بطريقة مستفزة وسلبية جدا. فهلا عندي 3 4 أسئلة أنا كتير مهمين. أول شي، مين طلعني؟ قرروا لنعترف خي، قرروا لنعترف أنا مين طلعني؟ الفنان الفلاني ولا الشركة الفلانية ولا الإعلامي الفلاني ولا مين أنا طلعني خي؟ فهمونا. وإنه وقت بدكم تنطروا حدا يقيم الشامي يكون على أساس أو بالأصل يرتقي فكريا كمرتبة أولى، ثم فنيا إلى الشامي. مش من منطلق، مش من منطلق غرور أنا عم بحكي، لا وحياة أمي حاشا لله من كبرة النفس، عم بحكي من منطلق إنه في أمر مبالغ فيه وكب كب حرام. يعني بيطلع أفلام بيقول لك عم بيقلدني، لأن أنت مين عم بيقلدك؟ أنت شو bro؟ أنا جاي من تركيا، أنت وين كنت لما أنا كنت 6 7 سنين ببيتي عم بخلق هاللون وهالنمط الموسيقي لأجي أطرحه بالعالم العربي؟ أنا ما كنت بعرف عنك، أنا كنت بسمع مثلا إبراهيم تاتلسس، كنت بغير محل، ما ناطر انت شو بتلبس او ما ناطر ان حدا شو بيلبس. شو قصدي؟ انا مش مهتم بحدا، لهيك انا ما برد، ما بحكي بهالامور. يعني انا كل يوم بتنزل بمعدل من سنتين كل يوم 3 مقابلات بتحكي عن الشام، انا ما برد على حدا. وبده يطلع الكاتب الفلاني يتفلسف على انه هو الكاتب الخارق الحارق المتفرج المتفجر اللا لا لا يلي هو بده يقيم كلماتي. طب انا وحياة الله نحن عم نساير بخبرية انه احنا عم نفهم ولا ما عم نفهم، لانه انا فاهم انه انا مستفز لدرجة، مستفز لدرجة انه انت خي ما عم نعرف نحاربه لهذا الولد. نحن ما عم نعرف شو نعمل معه، يلعن عرضه من الولد. من نيجي نقول كلماته مو مفهومة بيسلخنا غنية 100 مليون، بيجي نقول لا الشامي متراجع سلخ ديو مع النجم طبعا تامر حسني اكل النصيفية كلياتها ودخل مصر. بيجي نقول لا هذا زلمة ما بيعرف يحكي مدري شو، بيسلخك مقابلة بنيعك ما بتعرف ترد عليه بكلمتين. بفهمك كثير منيح انه انتم ما عم تعرفوا بولا طريقة تخاطبوا الشامي، يعني الحق معكم. امر جدا بديهي. بس انا اللي منتبه عليه انه انا ما بقلد حدا، الكل عم بيقلد سماي. فهي شو هلا انا بعرف بعض الجهات يلي عم بتديرها لبعض الصفحات الاعلامية، لانه الحمد لله رب العالمين نحن عندنا الاعلام بحقه ليرتين ونص بعضهم طبعا، والنعم من كثير من الاعلام والصحافة، ولكن بعضهم هيك ليرتين ونص بينشروا وببلشوا بقى يكبوا ويضربوا لك بالتصنيف لانه في شركة معينة كبت ملايين لكون معه، ما عم تعرف انا اكون معه، مش حكون معه، مش حكون. مش خي، مش عم جمل يا الي والله وحياتك، مش عم جمل انا الخبرية، بس انا يعني انا ما عبالي يكون حدا حد، بس فينهم يحلوا عن سماي الكبار والصغار. خي ما بقى تحكوا فيه، لا لا اقول لكم قصة ثانية. حاسس حالي كثير ثقيل هلا حياة امي، اسف حياة امي اسف، بس ده كثير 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 بدي اقول خلق انتو. بطلع بعمل حفلة شهر ونص قضية رأي عام، خي شو سماكم؟ شو بكم؟ أنا مالي فاضي رد لأنه عم سافر أعمل حفلات. انتو واعيين مين متراجع؟ مين انت عم تراجع؟ بمين متراجع اخي؟ فسر لي. انا بس من شهر 5 ما نمت ببيتي، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الله يديم النعم، بس تعبتولي نفسيتي بسألتكم. أو ما بقى عم حب افتح live حاكي الجمهور، ولا عم بيجي على بالي افتح ال social media حاكي جمهوري، بحبه كتير. انا حدا بحب الناس، انا حدا بحب ربيت هيك رجال واجتماعي ولطيف، بحب الناس. ما واحد يكون انا كنت مثلا ب طبعا تحية لجمهور تونس، بكون بتونس عم بعمل tour 4 حفلات sold out، 5 حفلات sold out مع قرطاج، وهن هون قاعدين عم بيحكوا شامي متراجع. لا مين انت، وينك، كيفك، طمني عنك، ابقى ارفع لي الو. وبس تعملوا هيك اجتماع انتو بين بعضكم كلياتكم تحددوا مين اللي طلعني وبخبرونا خي، مشان شي، مشان له merci baby، merci انك طلعتني. بيكون في حفلة فيها شوية أولاد صغار يقبرني ربهم، أنا مستعد أقضي عمري عم غني لهم، لأنه هذا الجمهور اللي ما أكبر شوارب ما بيعرف يجيبه. okay، بتضووا عليه بالإعلام شهرين. حفلة امبارح Stars on Board، كل العالم يمكن كان فوق ال 22 سنة، يمكن كان فيها آلاف، كتر خير الله. وهي الحفلات مكررة جدا، عملت tour بأمريكا وبكندا، وعملت كتير حفلات من هذا النوع، عملت حفلة مراسي بمصر من هذا النوع. أنا بعمل للجيلين. بتحكوا عنها؟ ما بتحكوا عنها. شاطر بس واحد فنان كبير على أساس يكب سم علينا ويحاربنا من تحت لتحت، لأنه قلنا كلمة حق مرة من المرات إنه لا هذا تبع أولاد. طب وحياة عينيكم، وحياتك يا أمي، أنا ما فتت لهون للفن رغم كل المحاربة اللي أنا هلا عم والجو هذا، لدرجة إن قفرتوا، لك الجمهور نفر منكم. يعني بشوف أحيانا هيك بشيك على الكومنتات إنه ما عندكم قصة غير الشامي، بتقلكم الناس عم تقلكم ما عندكم قصة غير الشامي تحكوا عليها. خيي ليه عم تحاربوا للصبي؟ صارت الناس تقلكم ليه عم تحاربوا للصبي هالقد؟ بس وحياة عينيكم اللي جاي كتير حلو وكتير ممتع وكتير بيسلي. ومساء الخير. ما حتعرفوا تلاقوا علي ثغرة لأني كتير حقيقي، لأني كتير واضح وصريح مع العالم، لأنه هذا أنا، ومستفزكم أنا كرمال هيك. أنا لحقت أعمل live إنه عندي كم شغلة كتير مهمة، وعم حضركم كتير أشياء كتير مهمة، ويشهد الله زرعنا كتير بالسنة الماضية كرمال الجمهور اللي محب وكرمال الناس المحبة. بس كل ما بتزيد المحبة وكل ما عم نسعى لنكبر الجمهور، بلاقي زادت الحرب، بلاقي الناس يلي جماعتنا هدول عم بضربونا من تحت. لخي ليه عم تضربني؟ ليه عم تكب سم علي بالاعلام؟ انا شو عملت لك؟ انا زلمة جيت غنيت نشرت طلعت حفلة، بعرف انا زلمة ابن مسرح، غنيت بالحفلة نجحت حفلاتي وانطلقت مثلي مثل باقي الفنانين. شو هالحالة الغريبة هالحالة الغريبة بطرح الأمور وتكبيرها وقلبتها بهذا الشكل وتحجيمها بهذا الشكل، إنه هذا مغني لفئة معينة. صيبة لك، مو أنت يعني اللي مستهزئ بالموضوع وذكر خي صيبة للفئة. قوم اجتهد قد ما أنا بجتهد وقد ما أنا بشتغل وتعبت حالي وقعدت سنين ببيتي وما ضل مصيبة بإخت البشرية والكون ما عانيت منها، لأنا الحمد لله رب العالمين هلا باستقرار نسبي بالفن. لتجي تقلي انت انا فلان طلعك او لا انت بتغني لفئة، خي اعملهم، خي اذا انت دكور اعملهم وحل عني. مساء الخير. أنا كثير بحب هذا الشيء اللي أنا بعمله، كثير بحب الناس اللي بتقدرني وبتحترمني. وصدقا فت والله العظيم أنا إنسان يعني ما بحمل ضغينة على ولا بشري بالكون، وما بالي همي بأمي مبسوطة، أبي مبسوط، أنا منيح. عم بنزل على استوديو بقعد ساعات طلع غنية حلوة، بعبر عن مشاعري. أنا هذا الحدا. وبحبكن كتير، وممنون للناس اللي عم تدعمني ليل نهار، والحمد لله على كل شي. والله اللي جاي أحلى. أنا إنسان ما بعرف مل، أنا بحب الشي اللي بعمله. وال live التاني حيكون أهضم، هذا لأنه عنا كتير اشياء نحكيها مع بعض، عنا اشياء نحكيها مع بعض، لهيك بحبها كتير من السودان. برني رب السودان وربكم كلكم. فا انبسطت فيكم كتير، وبس تعرفوا مين طلعني وبخبرونا، وبس تعرفوا إذا الشامي تراجع من 60 حفلة بالسنة ل 100 حفلة بالسنة، الحمد لله رب العالمين. وإذا كان يعمل مليار و100 مليون لمليار استماع، بدرسوا لنا الحالة هيك على الخفيف، بعتوا لي ورقة على البيت بشوف أنا أخطائي وين. شكرا لكل حدا مؤمن فيي وعم يدعمني، بحبكم كتير. عم حضر لكم كتير اشياء جاية. sorry على التعصيب، بس انا هيك يعني دجني دجتك العافية، مزعوج كنت من الناس يلي ما بعرف ليه عم تعمل هيك وعم بتكبكب اسمهم. يورني ربكم، ضلكم بألف خير، وحافتح لكم live اليومين، نقعد هيك نحط كاسة الشاي انا وياكم، يمكن ننزل على الاستوديو نعمل غنية، لانه عامل اغاني كتير حلوة. بحبكم كتير، ضلكم بألف خير، حب وحنان.